السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده فيديو جديد ويوم جديد. هي بصراحة مش يوم جديد، دي ليلة جديدة عشان مقص. بس كنت بصور لكم بالليل خالص، يعني حوالي الساعة 2 3 الفجر. هتقولي أيمة تصوري لنا يعني وبتعملي ايه؟ أنا كده قاعدة اهي. كنت بفضي شوية مسحوق، المسحوق لانجي كده اللي كان متابعني يعني كان شافني لما اشتريته ووريته لكم وقلت لكم انا عندي شويه مسحوق اوتوماتيك لما هيخلص هجرب اللانج ده واقول لكم عليه. هنا بقى كان المسحوق بتاعي خلص وايه وقمت اعمله. بس بقى في الحقيقه تعالوا نرجع كده فلاش باك كده شويه واقول لكم ايه اللي قومني في عز الليل اصور لكم. كنت جعانه جدا جدا، فطلعت حتتين بانيه كنت متبلاهم وحطاهم في الفريزر، وسخنت شويه الزيت. بصوا بانيه متبل ومعمول بالبقسماط والبيض وكل حاجه، وقلت احمرهم واكلهم لان انا كنت جعانه جدا. هاكلهم كده حاف من غير عيش، وجنبهم كده حاجه حادقه اللي هو فلفل رومي احمر، وحاطه فيه من جوه جبنه مش وطحينه وطعمه حلو قوي. فلما قمت بقى يا جماعه وكلت والحمد لله يعني. ببص حواليا في المطبخ كده لقيت كركبه ومواعين ومش عارف ايه، فقلت لا بدل اللي خلاني اقوم اكل اقوم ايه بعد الاكل اروق، لان ضميري نقح عليا شويه عندي ضمير. فقمت ايه حمرت البانيه اهو، شايفينه ما شاء الله طالع بقى ولا شارب زيت ولا طري من بره كده، ناشف ومقرمش وجميل. وعايزه اقول لكم ان الفلفل الرومي بالجبنه كده طعمه حلو قوي. يعني انا بحاول اقلل العيش شويه. تمام، طبعا هتقولوا لي ايه طاسه الزيت ديت والبوتاجاز؟ هقول لكم حاضر من عينيا الاتنين هغسلهم لكم. بس انا قلت لكم قبل كده انا عاملاهم علشان اعمل لكم فيديو عليهم واغسلهم. كده أنا كنت حمّرت ومن الجوع ما كنتش قادرة أستنى، وكلت حتة الفلفل اللي فات التانية ديّة، وقُلت دول آكلهم. بعد ما كلت بقى رُحت قايمة قعدت القعدة دي اللي أنتم شايفينها في المطبخ. تمام، وابتديت إن أنا بقى أفضّي شوية مسحوق من الجديد في الجيركن. هو المسحوق بتاعي بودرة ماشي، اللي هو البودرة كده مسحوق عادي. طب بتفضّيه في الجيركن ليه؟ ما تحطيه في جردل أو تسيبيه في كيس. أولًا يا جماعة الكيس لمّا بنفتحه بييجي عليه مَيّة وبتدخل جوّه، وبعدين الكيس طبعًا هيبقى هاحطه فين؟ يعني أكيد هاحطه تحت الحوض والّا هاحطه في أي حتة، فبييجي عليه مَيّة يعني لازم أحط المسحوق قريب من الغسالة، عشان كل أمّا آجي أغسل يبقى المسحوق قريب، فكده هيتبهدل. فباحب إن أنا أفضّيه في جيركن، بيبقى أسهل وأحلى وما بياخدش مكان كبير. وبيبقى أسهل لي بصراحة يعني لمّا بافضّي منه. فهنا بقى حاولت أفُكُّه يعني يعني أفضّيه كانت معاناة، ما عرفتش أحطّه. وبعد كده رُحت زي ما أنتم شايفين كده جِبت إزازة بلاستيك وقُلت أعملها قُمعة، لإن أنا تقريبًا مش عارفة القُمع بتاعي ضاع والّا أنا ما كانش عندي والّا مش فاكرة، يعني مش فاكرة الflashback للقُمع حصل له يعني. فقُلت بدل ما أعطّل نفسي الجيش قال اتصرّف. فرُحت جايبة إزازة بلاستيك ورُحت قاصّاها بقى، ما دي فايدة اليوتيوب بقى والفيديوهات والحاجات اللي إحنا بنشوفها، وحطيته كده وبكل سهولة بصراحة نزل معايا. بس بقى بصراحة كان تقيل عليّا أوي وأنا باشيله، لإنه 8 كيلو. 8 كيلو لانج ده، فكان تقيل أوي، كنت كل أمّا أشيله يُقع منّي ويتبهدل ووقع في حجري وعلى الأرض بهدلني يعني بصراحة. بس أنا قُلت إيه بقى، يعني طَب ليه الذكاء ده؟ ما أنا بدل ما كنت فاتحة حتّة صغيّرة، ما كنت أفتحه كلّه كده زي ما أنا باعمل دلوقتي، وابتدي إن أنا آخُد بالعلبة وأفضّي. تمام، أهو هاخد بالعلبة كده وأقوم مفضيّة في القُمع، وبعد كدهوّة هينزل بكل سهولة. فليه يعني والله بُص بقى كده كان ساعتها سهل جدًا، بس الواحد بيبقى ساعات قدّامه الحل وما بياخدش باله منّه. فده كده طريقة حلوة بصراحة، وأنا عاجبني إن أنا أحط المسحوق ده كده في الجيركن، عقبال إذا لقيت يعني طريقة تانية أحطه ه أفضل هاعملها. تمام، وهنا بقى قُلت خلاص هاسيب دُولة علشان أمّا آجي أفضّي بعد كده هابقى على طول ما اقعدش أتلبخ وأتلخم وأقعد أدوّر على أي حاجة. فقُلت خلّيهم بقى دُولة كدهوّة، وهنا كنت بادوّر على أي رباط أربط بيه الكيس بتاع المسحوق. تمام، علشان ما يتدلقش أو يدخله مَيّة أو يتبهدل.
بس كده يا حبايبي. وبعد كده هاقوم بقى على المطبخ أشوف فيه إيه. قبل بقى ما أقوم بقى باقول لكم كلكم متشكرة جدًا على الكومنتات الحلوة، أنا مبسوطة، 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 مبسوطة جدًا على الكومنتات الحلوة اللي باسمعها، قصدي اللي باشوفها مكتوبة وبارُد عليها. وبالاقي يعني استنوا هنا كده. بُصّوا هنا كده كنت باعمل الغسالة أهو. فبصراحة الكومنتات بتاعتكم بتعجبني جدًا، ناس كبيرة وأطفال، وباشكركم، باشكركم، باشكركم. وما تنسوش بقى كده يعني إيه، كل ما تتفرجوا على الفيديو تحطوا لايك للفيديو وتشغلوا الفيديو من أوله لآخره، علشان إيه، يوصل لكم كل فيديو جديد أنا بانزله. وكمان عايزة منكم حاجة طلب، يعني أرجوكم ما تسرعوش الفيديو ولا تتفرجوا على حتة وتسيبوه، لأ، اتفرجوا عليه كله. وكمان يا ريت يا ريت يا ريت اللي عنده شوية نت زيادة كده في البيت مش عايزهم يبقى يشغل الفيديوهات بتاعتي ويسيبها، حتى لو أنا صدعته كده يسيبها شغالة كده مع نفسها أو يوطي الصوت، لأن أنا محتاجة يا جماعة مشاهدات كتير جدًا جدًا جدًا. فعلشان خاطر عشان القناة إيه، ربنا يكرمني كده فيها وإيه وأنجز فيها. طيب هنا بقى كنت إيه، قُلت بقى هاروح للحوض، لإن زي ما أنتم شايفين كده الدنيا معكوكة، فمواعين نضيفة على مواعين مش نضيفة، على بواقي الزيت. هنا كنت بانضف الصفاية بتاعة الزيت، بانضفها كنت باصفي الزيت يعني من أي حاجة محروقة فيه، أي شوائب، أي حاجة بانضفها، ومسحتها بحتة قماشة كده نضيفة. وبعد كده إيه باغسلها، عشان لو فيها أي بواقي زيت ما تسدش الحوض أو تعمل دهون في الحوض. ودي حلل بقى، كنت عاملة مكرونة ورز وحاجات زي كده، فإيه قُلت أغسلها وأروّق الدنيا كده، والدنيا تبقى تروق حوالينا، حتى يعني إيه الواحد لمّا بيدخل يلاقي الحوض بتاعه كده فاضي، ما فيهوش مواعين، ما فيهوش حاجة، بيرتاح نفسيًا كده وبيهدى. وطبعًا إيه ده دور المواعين، لسه بقى البوتاجاز طاسة الزيت، كل ده أنا هاخلّصه واحد، واحد إن شاء الله، واحدة، واحدة كده إن شاء الله معايا، هنخلّص كلّه. بس أنا عشان ما باقدرش أدعك حاجات كتير عشان إيدي إيه بتوجعني، ادعوا لي يا جماعة إيدي تخف كده وربنا يكرمني، وما باقدرش أقف كتير عشان برضه ركبتي كانت مخبوطة، فإيه ادعوا لي ربنا يكرمني كده ويشفيني إن شاء الله، إن شاء الله دعوة حد فيكم تكون مستجابة وربنا يستجيب له إن شاء الله. هنا بقى كنت باغسل المواعين والصواني والحاجة. طبعًا يا جماعة مش عايزة أقول لكم إن أنا باحب دايمًا أستخدم سلك مواعين، تمام، ليه؟ حتى لو الحاجة اللي أنا باغسلها بلاستيك باحب برضه أدعكها بسلك المواعين، بتنضفه، يعني السلك المواعين اللي هو السايب ده كده باخده وأجيب حتة كده منه وإيه وأنضفه. فهنا هاجيب حتة سلك أهي أغسل بيها المواعين وباوريها لكم أهي، علشان الحاجة تنضف معايا كده وأدعكها. طبعًا البلاستيك برضه ساعات بيكون شايل شوية تراب كده، السلكة بتنضفه. طيب مع المسحوق مع الحاجة كل ده بينضف الإيه المواعين. طبعًا يا جماعة كل واحد هيقول لي طب وإيه اللي يخلّيكِ تكركبي كده الدنيا والمواعين والحاجة؟ أقول لكم والله طبعًا أنتم عارفين أي بيت يعني ما بيفضاش من المواعين، وساعات الواحد بيبقى جاي تعبان مش قادر، كوباية، على طبق، على حلة، على معلقة، تلاقي الدنيا اتكوّمت مواعين فجأة كده ما تفهميش ليه يعني. فبصراحة كان عندي شوية المواعين دول، هم مش كتير بس يعني زاحمين لي الدنيا. فقُلت إيه يعني أعمل روتين معاكم وإيه وأغسلهم. كل ده كان بالليل والله يا جماعة، على حسب ما الواحد بيبقى جاي ويستريّح وإيه ويقوم يشوف اللي وراه. طبعًا كانت الغسالة بقى شغّالة وأنا قُلت إيه، أخلّص اللي ورايا، تمام. عقبال ما خلّصت اللي ورايا بقى عايزة أقول لكم آآ بُصّوا الدنيا، كنت هنا باضبط الحامل علشان إيه، زاوية التصوير، ومش عارفة الإضاءة كانت عمّالة تودّي وتجيب كده ليه مش فاهمة، معلش حقكم عليَّ. ربنا ييسّر كده بإذن الله، يعني جودة التصوير تبقى أحسن والإضاءة تبقى أحسن والتصوير يبقى أحسن بإذن الله، بس كل شيء بأوانه كده، ربنا يجعلنا من الصابرين يا رب، كل شيء إيه بأوانه.
هتقولي أنتِ بقى لِك كتير، بس هاقول لكم إيه بقى يعني أمر الله، فأنتم شدّوا حيلكم كده معايا شوية عشان ربنا إيه، يكرم طبعًا، لإن ربنا هيجعلكم سبب، يعني أنتم ربنا هيجعلكم سبب إن قناتي إيه، تشتغل وتمشي وربنا يكرمني فيها إن شاء الله. فيا ريت تبقوا يعني يا جماعة إيه، تاخدوا بالكم من الموضوع ده، إن أنتم ما تبخلوش عليَّ من اللايك، ما تبخلوش عليَّ من comment حلو، ما تبخلوش عليَّ إن أنتم تشوفوا الفيديوهات اللي أنا بانزّلها، واكتبوا لي إحنا بنتضايق من كذا، بنحب كذا، شوفوا بتحبوا مثلًا إن أنا أعمل لكم اشترايات كتير، بتحبوا إن أنا أغسل معاكم المواعين، أروّق معاكم، يعني شوفوا أنتم بتحبوا إيه وإحنا هنعمله مع بعض إن شاء الله. وكمان لو عايزين نطلع بث مباشر والّا حاجة عرّفوني، وممكن نتفق على ميعاد ونطلع بث مباشر ونقعد نتكلم مع بعض بقى ستات مع ستات كده إن شاء الله. هنا كانت الحلة دي منقوعة، طبعًا طعم الstainless ده يعني الواحد ما بيستغناش عنه، كل أكل في الstainless علشان زي ما قُلت لكم كده ما باقدرش أدعك كتير، إيدي بتوجعني على طول. والstainless ده بصراحة يا جماعة يعني من أفضل الحاجات اللي ممكن الواحد يجيبها في البيت. هنا الحلة يا دوبك نقعتها شوية فكِّت على طول، كنت عاملة لكم فيها المحشي الكدّاب، تمام، ففكِّت على طول ودعكتها بالسلكة ما خدتش وقت خالص بصراحة. اللي هتاخد وقت بعد شوية اللي هي طاسة الزيت، بس مش حلة الزيت الكبيرة لأ، طاسة زيت صغيرة كده، كنا هنحمّر حاجة كده سريعة، فخدنا طاسة الزيت أيوه هي دي، هي ألمونيا تمام، بس بصراحة خدت وقت منّي كتير عقبال ما غسلتها. مسكت حتّة السلكة وقعدت أدعكها فيها من برّه ومن جوّه لغاية ما إيدي دي وجعتني وخلّيتها بصراحة فُلّة، فُلّة. طبعًا الزيت والدهون كان لازق فيها، فقُلت لأ ما بدّيهاش بقى لإن استخسرتها بصراحة، هي طاسة حلوة وجديدة، فقُلت بلاش تتبهدل ولو اتبهدلت هيعملوها للزيت على طول، وأصلًا هي دي ما كانتش بتاعة الزيت. يعني أنا عندي حلّتين، حلّة كبيرة وحلّة صغيرة للقلية، فالحلة الصغيرة ما كنتش لاقياها، نعمل إيه، فقُلت خلاص ناخد دي نحمّر فيها، فاستحلوها بقى كل شوية يحمّروا فيها لغاية ما بقت بالمنظر الصعب ده، فقُلت لأ خسارة أنا هاغسلها واشيلها وأدوّر على الحلة التانية، عشان مش كل حاجة تتبهدل كده في القلية، القلية دي بتبهدل الدنيا، والله يعني أحسن الناس اللي ما بتاكلش حاجات مقلية دُولة أو اللي عندهم air fryer. حُطّوا الحاجة في الair fryer على طول، بُصّي بقت نضيفة زي الفل أهي، من غير بقى أي حاجة ولا مكونات ولا أي حاجة، هي يا دوبك بالليفة والصابونة، الصابونة الsunlight، صابونة sunlight دي يا جماعة تحفة، اللي هي بتبقى مش صابون سائل لأ، بيبقى حتّة صابونة كده sunlight تحفة، تحطيها على السلكة وتغسلي المواعين بقى، مش عايزة أقول لِك بتنضّفها وتلمّعها وتخلّيها زي الفل، زي الفل كده والله. ال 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 اسمها إيه يا ربي؟ الsunlight ديّة، وهنا كنت بادعك بقى الحوض وكده خلّصت الرخامة والحاجة، أروح بقى أطلّع الغسيل وأنشره ويبقى كده اليوم انتهى بالنسبة لي الجزء دوّة، وإن شاء الله هاعمل لكم جزء جديد عشان نشوف بقى وإحنا بنعمل البوتاجاز وحلة طاسة الزيت والكلام ده كلّه. ودي كانت إزازة مطرح زيت، كان فيها زيت زيتون باغسلها برضه علشان تبقى الدنيا نضيفة، أنا باكره جدًا الدهون ديّة والمواعين بتاعة الدهون. ودي كان شوية بلاستيكات مقطّعة فيها الخضار اللي أنا جِبته وبرضه اللي كنت عاملة لكم عليه فيديو، كنت جايبة خضار وخضرة وحاجات كتير يعني كدهوّة، فكنت حاطاه وباغسله فيها ومقطّعاه، فقُلت برضه أغسله وأدعكه وأنا يعني باحب أدعك البلاستيك كده يبقى نضيف، ما فيهوش أي تراب، ما فيهوش مخزّن أي حاجة. أهي بُصّوا خدت المصفى أهي، بادعكها برضه بالسلكة وكلّه يعني عشان الدنيا تبقى نضيفة وحلوة. بعد كده خلاص ده كدهوّة انتهيت، بعد كده هاروح بقى أعمل أطلّع الغسيل تمام، وأنشره. بُصّوا بقى كده، ما تنسوش يا جماعة بالله عليكم حطّوا اللايك، حطّوا اللايك، حطّوا اللايك، ومتشكرة لكل واحد بيحط اللايك بيعمل لي فيديو يعني كومنتات حلوة.